تقول عريس، تقول عريس، تقول ماحي. خونا. عقبالك ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم في فيديو جديد، معكم زينو 3D. رانا toujours في ولاية سيدي بلعباس après اللي خدمنا مستغانم وتلمسان، عاود ولينا ولاية سيدي بلعباس. بالبركة على خونا ماحي. ماحي دار عندنا organisation تاع ال mariage complet، soit من l'équipe photo، soit من la photographie، soit من القرقابو، soit من l'auto، soit من البارود، soit من العود. المهم كاع هاد الصوالح غادي تشوفوه معنا في la vidéo. Donc بلا ما نطولوا عليكم، غادي ندوكم تشوفوا شوية اجواء تاع الفاتحه، ومن بعد نبارطاجوا معكم كي يكون يلبس اجواء تاع ال costume وقاعده. Restez branchés وتابعوا معنا. Oui شبيبة، كي دايرة؟ Ça va؟ رانا مع parmi les meilleurs chefs كاع في الغرب الجزائري، محمد، الشيف تاعنا الطباخ تاع سعيده. محمد، شارك موجد العريس. اليوم رانا موجدين حريره، بوراك، salade variée كما صورتها. عندنا بوراك وعندنا دجاج بالزيتون وعندنا اللحم بالبرقوق. حنا تاني شغل نتبعوا مول العرس كيما يقولنا نديرو، كل واحد والميني تاعه. كيما البارح كنا في تلاعة خدمنا ميني. حنا كيما تعرف كل يوم نخدموا حاجة. ما شاء الله. واللي ما يعرفش محمد، première fois يتفرج، راه عنده قناة في اليوتيوب، محمد طباخ سعيده، خدم كاع الاعراس presque في كاع l'Algérie، كاع الولايات، كاع البلديات. ضربوا طلع عنده، ودوك نزيدو نبارطاجيو معكم اجواء تاع العرس الجزائري. كاش les vidéos محمد ولا والو؟ كاش les vidéos ولا والو؟ فيسبوك لا حبس، ما نجي نبارطاجي فيسبوك، راني basé على اليوتيوب. Bon خوتي، كيما راكم تشوفوا الموني ما شاء الله. ما تبخلوش علينا ب j'aime الفيديو، خلونا رايكم في les commentaires، وان شاء الله نردوا عليكم كامل. كل واحد يقول لنا شي الحاجة اللي باغي يشوفها في les vidéos plus tard نزيدو لكم فيهم، اي جزء اللي تحبوا نكثروا لكم منه ولا نكثروا لكم في التفاصيل فيه. تهلاو في روحكم، الله يحفظكم. Bon l'équipe، ان شاء الله راكم بخير. كيما راكم تشوفوا دروك رانا مع الحشيه، donc ال cortège راه يتلم. رانا كيما راكم تشوفوا متواجدين عند عريس، l'équipage راه حاضره. دا علينا العريس تاع اليوم deux voitures، دا علينا l'équipage تاع القرقابو، دا علينا la photo la vidéo، ودا علينا العود، ودا علينا البارود. فريد وين راه فريد؟ ارواح فريد، جيب الزويجه وارواح. وراه معنا فريد ومعنا groupe تاع ثاني تاع جوكلي اصاله. دوك نديروا دوره عند شاشه تاع القرقابو ونشوفوا ال préparation ثاني تاعهم كي راهم يوجدوا. الله يكمل بالخير العريس. بعدها هو خويا حاضر معايا، واحد من l'équipe. كي راك داير خويا؟ Ça va؟ راك bien؟ لاباس؟ جوكلي ارواحوا شبيب ارواحوا، ها راهم كاع l'équipe حاضره هنايا. فريد كي دايرة؟ Ça va؟ كي راكم دايرين؟ لاباس؟ Ça va؟ خي كي راكم؟ Ça va؟ راكم bien؟ لاباس؟ Ça va؟ الحمد لله. راكم الشاشة الاخرين راهم هنا ماهوش هنا؟ صح، راهم en attente كما راكم تشوفوا. شو تقول الشبيبة راه تبعنا في الفيديو في السلام عليكم، السلام معكم فرقة الأصالة. اليوم رانا مشاركين مع زينو 3D صاحبنا، c'est-à-dire مقدم تاع الحفلات من كل طبوع، c'est-à-dire ومعاه c'est-à-dire مع المرسيدس، معاه العود، معاه البارود، معاه قرقابو، نقافات، الطيابه، c'est-à-dire عنده pack complet هو ثاني. ونتمنى لك الخير زينو، ونقول لك c'est-à-dire مرحبا بكم مع فرقه الاصالة ثاني. خلوا لكم ثاني الكلمة الاخ زينو، هو اللي يتكلم مع ربي يحفظك. Donc غادي نبارطاجيو معكم الاجواء، دوك تشوفوا الشاشة كي يلعبوا، ال rythme تاعهم، l'équipage ما شاء الله، la tenue. غادي بلا ما نقول لكم، غادي وحدكم تفرجوا في الفيديو وتشوفوا واش كاين. فريد راه بالزويجه. فريد، شحال فيها من ضربه اليوم؟ فيها ستة. ستة. غادي تقلاش. ها زادها ضربه من عنده، هذه هي. Donc restez branchés وتابعوا معنا. هي على خاطر زينو زاد ضربه. هيا الله يحفظك فريد. صحيح. لا يقعد normal. حمادة حمادة مازالك صاحبي. عيش. دايرة؟ ça va خي مليحة؟ ça va خي الحمد لله، لا حمد عبد الرحمن. هنا خوتي كنا كملنا خدمتنا والداخل كان داير groupe femmes، معناتها خرجنا حنايا وخلينا النساء الداخل يكملوا خدمتهم. غادي عندها هيا صح، صبرت غير نكمل. عزيز.